معانا النهارده اصغر طاسه جولد يا جماعه في العالم. ان شاء الله النهارده في الفيديو هفرجكم على حاجات حلوه قوي. الناس اللي بتحب الحاجات الجولد الترندي موجوده بكل اشكال، اشكال جديده خالص هتشوفوها النهارده من سنتر هي وبس. ده غير بقى ان اسعار المنظمات وكل حاجه جديده هتلاقوها. استنوا بس نشوف العنوان فين ونبتدي على بركه الله. سويرنا النهارده موجودين في مدينه اسكندريه تحديدا في الابراهيميه. احنا دلوقتي شارع الجحيم، ندخل فين؟ شايفين صيدليه خليل؟ لو جايه حضرتك من ابو قير هيكون اقرب لك. تعالي من ابو قير من الناحيه دي كده من ابو قير، ولو جايه من هنا جايه من الترام تبقى بعيده شويه. فهتنزلي شارع ابو قير عند نقطه الابراهيميه وتمشي لغايه صيدليه خليل. هتدخلي بقى الشارع ده اهو على المترو العدوي، هنمشي فيه شويه كده وصلنا عند سنتر هي وبس. تعالى ندخل بقى نشوف العروض لان انا شايفه حاجات حلوه قوي ونتوكل كده على بركه الله. النهارده هصور لكم بقى كل الجديد. سلام عليكم، ازيك حبيبتي؟ عامله ايه؟ ايه اول حاجه بقى عندكم النهارده؟ عندنا قصاصه البلح. بصوا يا جماعه، دي قصاصه للبلح، بيحطوا البلح هنا وبعدين وتضربي من هنا كده يطلع البذره. تمام، حلو قوي. بكام دي معانا؟ 25 جنيه. 25 جنيه ده كده اول حاجه. تمام، احنا كمان دي المصفى. مصفى ب 15 جنيه. تركي دي ولا مصري؟ مصري. ب 15 جنيه. تمام، لكم المشابك المعدن دي كمان بكام؟ ب 25 جنيه. حلوه للغسيل. وفي ده ايه ده يا جميل؟ ده قافل الاكياس. بيقفل الاكياس. حلو قوي. ب 16 جنيه. 16 ده كام واحد ده؟ ده فيه ستة. فيه ستة. تمام. ومعانا كمان؟ معانا مساحة الزجاج. ايوه. ب 20 جنيه. حلو قوي. تمام. ومشابك تانية؟ في معانا مشابك. ايوه. سيليكون 28 جنيه. 28 جنيه. حلوه جدا. تمام، قالكوا بقى كمان اكتر انواع يعني مباشر. المبشره دي بكام؟ ب 24 جنيه. دي ب 24 بس. حلو قوي. وفي نوع تاني؟ النوع ده 60 جنيه. ب 60 جنيه. حلو قوي. وفي نوع ده فيه ايه كفر من تحت ده ولا ايه اللي جاي ده؟ ده بقى ب 85 جنيه. حلو قوي ده. في كفر من تحت. بصوا يا بنات، في كفر من تحت زي علبه يعني؟ زي علبه تحفظي بيها البشره. حلوه قوي عشان اللي يتبشر فيه يتحط كده على طول. يعني تبشري. الله، حلوه قوي دي. دي بكام دي يا جميل؟ دي ب 85 جنيه. ب 85 ده بقى الاختراع الجديد يا بنات. زي قصتك عندنا. مقص الفراخ ده بكام؟ ب 55 جنيه. 55. تمام. عندنا المقص ده 29 جنيه. حلو. تمام. في مقص تاني. معانا مقص تاني بردك للحوم ب 37 جنيه. 37 لحوم برده وفراخ ينفع. وده بالكفر؟ ده بقى بالكفر جراب. بالجراب بتاعه. ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. تمام. لسه في حاجات كتير قوي موجوده. ده حامل معالق. عشان وانت بتطبخي يعني بدل ما تحطيها على الرخامه حطيه هنا. بكام ده؟ ده ب 10 جنيه. ب 10 جنيه بس يا بنات. بصوا الجمال زي الفل. وطبعا الوان الباستيل الحلوه بتاعتنا دي. والاختراع الحلو ده برده، ده حامل بولات. ب 33 جنيه. يعني هو بيتركب وتحطي فيه البولات بدل ما تبقى مثلا بتبقى منظمه بشكل حلو قوي. زي الفل. برده حامل المعالي السيليكون ب 8 جنيه وبس. حلو قوي. لكم ده بقى اختراع يا جماعه، ده عباره عن ديسبنسر محمول. هنشوفه شكله دلوقتي ازاي وسعره وكل حاجه. بصوا ادي الحنفيه بتاعته بيتفتح كده. بصوا ده ممكن بقى تاخدوه معاكم في الرحلات، يبقى سهل الشيل كده والحمل. ده بكام ده؟ ده ب 89 جنيه. 89 جنيه وبس. كمان طقم اللي هو الكفرات السيليكون تغطيه الاطباق. تغطي بقى اطباق، حله صغيره خايفه عليها من الناموس. هم سته في بعض. هم احجام مختلفه مش كده؟ بس هم عشان لازقين في بعض كده. 60 جنيه السته من اول اصغر حاجه. بصوا من اول غطا ده، يعني ده ممكن يكون غطا ازازه اصلا. تمام، حلو قوي. ب 30 جنيه. تمام يا جميل، الله ينور. عندنا كمان الاكياس دي كفرات للاطباق برضو. ده كام كيس ده؟ ده 80 كيس. 80 كيس ب 20 جنيه. ب 20 جنيه وبس. 80 كيس يا بنات ب 20 جنيه. بصوا الله ينور. تمام، زي الفل. كمان العمود الاكريليك ده ممكن تحطي فيه حاجات حلويات للاطفال، فاكهه، كل حاجه. بكام يا جميل ده؟ ب 65 جنيه. 65 جنيه، شكله عسل قوي. ده جميله كيوت دي. 69 جنيه. دي للاطفال. وده ايه ده بقى؟ عشان الغطا بتاعها اطفال كبار كله. ومحكمه الغلق. محكمه الغلق بكام يا قمر؟ 65 جنيه. 65 جنيه، حلو قوي. تمام. وفي منها كمان حاجه ثانيه شكل ثاني. ده حاجه ثانيه دي بقى، صح كده؟ حاجه ثانيه شكلها جميل. وفي ايه ثاني؟
معانا الشكل ده برضه. ده بالايد كده عشان لو خارجه بيه ولا حاجه. 85 جنيه. حلو قوي الركن ده كده، جميل قوي. قول لنا بقى الاسعار اللي فيه. معانا البراد. البراد ده 249. ده يا بنات من الحاجات الشياكه قوي، ده بالمصفى بتاعته مش كده؟ بصوا بكام؟ 249. 249 تمام. حلو جدا. معانا الكنكه دي، اوه لا لا حلوه قوي برده. كام يا قمر؟ 289. الطبق ده تبعها ولا لا؟ تبعها. حلو تبع. عندنا ده الاكبر شويه، ده اكبر من ده. ده شكل وده شكل، ده اكبر من ده. ده بكام؟ 289. 289 بالمصفايه بتاعته. تمام بالمصفايه. وكمان مع البراد ده برده. حلو قوي ده، كانه انا نسايه كده. جميل. ايه العسل ده؟ ده في مصفى بقى من فوق. جميل. تمام. 299. حلو. عايزه بقى تحطي مثلا شاي وسكر في الحاجات الاكريليك دي؟ الحاجات الاكريليك دي. تمام تمام. ده ازاز ولا اكريليك؟ ده ازاز. ازاز. تمام تمام. 120. ده 120 الواحد. ده 120. تعملي بقى طقم بقى كده تحطي فيه حاجاتك. بصراحه الحاجات اللي طالعه دي قمر قوي. محكم الولد. تمام تمام. ده ممكن تحطي فيه بقى اي حاجه. ايوه تمام. حلو قوي ده برده. ممكن تحطي فيه بقى بقوليات بقى. ده كوبي ايكيا. ده كوبي ايكيا بكام ده؟ جميل. 145. 145. حلو قوي. معانا ده برده. تحطي برده فيه ممكن بقوليات او كده. كل حاجه. 119. 169. انا بحول لي ساعات عادي. وده بكام؟ 149. تمام. ايه العسل ده؟ ده كيوت قوي كده وسيمبل في نفسه. بكام السيمبل في نفسه؟ 99 جنيه. 99 جنيه. حلو قوي. معانا مج الدبل ده. الدبل جلاس ده بكام يا قمر؟ 120 جنيه. 120. بس يمسكوه منين ده؟ لا مسكوه كده؟ ملوش ايد؟ في ناس بتبقى حابه تمسك كده صح. بصوا ده بقى الله. منه الاكبر برضو. تمام تمام. ده ب 199. ده 199 ده. ايوه تمام. حلوه قوي. بصوا كمان الكفر بتاعه اللي جوه عشان يبين لك ان هو ما يطلعش ويدخل هواء. حلوه قوي. وده الاكبر ب 249. ده الاكبر برضو. 249 محكم برضو. حلوه قوي. 249 زي الفل. ده العسل دي ده بيحطوا فيها ايه؟ دي ملح دي ولا ايه؟ دي بغطا فل. فيها ليها غطا تاني؟ لا دي بغطا فل. فل بكام يا جميل؟ دي ب 69 جنيه. حلوه قوي كيوت قوي. تمام. معانا وده الاكبر ليها. فين؟ اهي 119. ده مج ده؟ ده مج. مج عامل زي البرطمان زي الجار كده. ب 119 اشكال جديده. وفي المجات بقى اللي مكسره الدنيا يا بنات دي. العسل دي بكام؟ ده 110. 110. حلو قوي. وده برده من ضمن التوابل؟ ده من ضمن التوابل. 179. بصوا الحلاوه. لا لا حاجات قمر. ده لسه هفرجكم على حاجات حلوه قوي. عشان ما حدش يحب العسل. ايوه تمام. ب 110 برده؟ ب 110. على مهلك. الحجم ده بكام؟ ده ب 119. 119 ده الاكبر. وبصوا ازازه اللبن دي؟ لا ب 119. البرطمان الجميل ده بكام؟ 90 جنيه. ب 90 جنيه وبس. حلو قوي. عايزه اشوف بقى اللي هي دي علبه اللبن القمر دي. اللبن. ايوه يا جميل. معانا علبه اللبن برده ب 69 جنيه. ب 69 جنيه حاجه حلوه قوي. الله ينور. تمام. 85 وده ب 75. هات معانا بقى مفرمه جديده. دي بتفرم ايه؟ دي بتفرم معايا كل حاجه. بصل خضار بقى. خضار. تعمل لك بطاطس شيبسي. كل حاجه. عندها كذا سلاح. ده شكلها؟ كذا سلاح. ده شكلها؟ بشكل الاسلحه. الاسلحه بقى اللي انت هتعملي بيها. تمام. حلوه قوي ما شاء الله. فيها شفت اللي تثبت برده. يعني ده بيعمل كده عشان تثبت على مثلا تثبت. ترابيزه. على رخامه. تمام. وتشتغلي بقى يدوي. اليدوي اهي. اشتغل يدوي. يدي بتاعها اهي. وايه القطعه دي بتاعت ايه بقى يا جميل؟ تمام. دي القطعه اللي احنا هنحطها بعد ما نحط الخضار. وتضغطي بقى. تضغطي يعني زي الفل. وبكام معانا دي؟ دي ب 220. 220 يا بنات. الله ينور يا حبيبي. عشان نعود ولادنا على التحويش نجيب لهم الحصاله الحصان دي. ب 17 جنيه. ب 17 جنيه. حلوه قوي.
وعندنا حاجات بعشرة جنيه بنات. معنا حامل طعم التوزيع. يعني طعم التوزيع بالمعالق في دبل فيس يتعلق عادي. بكام يا قمر؟ بعشرة جنيه. حلو قوي. حامل الفرش الكيوت ده والقمر ده بكام يا جميل؟ 18 جنيه. ب18 جنيه. حلو قوي. كنت عايزة توريني ايه تاني؟ معنا المتر ده. تمام. بيقيسوا بيه بقى. 29 جنيه. 29 جنيه. المتر ده زمان كان بيبقى مع ناس معينة. ايوة. تمام. حلو قوي. الله ينور. ده بقى طقم الازايز بتاعت الخل والزيت ده. ده كم قطعة ده؟ خمس قطع. اذا ستين كبار طوال والازايز الصغيرة دي ممكن نستخدمهم على السفرة. توابل لان معاهم معالق. بكام يا قمر دي؟ 139. الطقم الحلو ده. دي العلبه بتاعته. بصوا بتبقى المعلقه عامله ازاي بالغطا بتاعه. وده شكل العلبه بتاعته. تمام. بصوا بقى معانا كمان الورق الدانتيل ده. ده زي المفارش كده. زي المفارش بالظبط. ده كام قطعه؟ ده بيبقى فيه 50. انا شايفه 50 قطعه. صح كده. 65 جنيه. تحطيه بقى تحت مثلا. بصوا يا بنات اهو تحت تسرفي عليه بطاطس. ايوه. تحطي عليه مثلا اطباق زي كده. جميل قوي. ب 65 جنيه 50 قطعه. وفي منه الشكل المستطيل برده 35 قطعه بقى. ده 35 قطعه ب 65 جنيه. ب 65 جنيه زي الفل. تمام يا بنات. الاختراع الرايق ده. ده ايه ده يا جميل؟ ده تخزني حضرتك تاتو. تحطي بقى التوم فيه كده بشكل حلو ولذيذ. وبكام دي؟ 170 جنيه. 170 جنيه. اصحاب بقى الذوق الرفيع. تمام. بنات الحاجات الجولد. ايه بقى دي؟ دي اصغر طاسه في العالم. بكام يا عمر؟ 65 جنيه. ب65. وفي منها الحجم اللي اكبر. في حجم الاكبر. بتتعلق بقى كده في المطبخ بشكلها شيك قوي. في حجم اكبر اهو. بصي يا بنات الاكبر على طول ب75. 75 جنيه. ايوه. وفي كمان اكبر. في اكبر منه. اكبر اهو 85 تقريبا. لا ده الوسط. ده الوسط. وسط. حلوه. اكبر دي ب 95 والبوله القمر دي ب 85. تمام. من يعني مش هتلاقوه في اي مكان تاني. المعايير الذهبي يا بنات. عندك منهم المعيار اللي هو المعلقه ده. المعلقه. ده كم واحده ده؟ اربعه؟ لا اربعه. تمام. عارفه تمنهم دول يا قمر؟ القمر ده ب 269. تمام. احنا جايبين لك الطقم كامل هنا في هي وبس. يعني مثلا قول لنا بقى يا جميل. مثلا المعيار ده. المعيار ده معيار برضو. حلو قوي. بكام بقى دول؟ ده 120. 120. وعندك المعالق القمر دي بكام؟ دي مثلا 120. 120. ده مثلا التوابل. جاروف كده للتوابل. التوابل ب 120 برضو. 120. وعندنا بقى الماسك ده ب 79. ب79 جنيه. حلو قوي. مش كده وبس، ده احنا النهارده ليلتنا كبيره في الجولد. دي صينيه بيد طبعا، ممكن تحطيها كديكور، ممكن تستخدميها ب 149 جنيه وبس. حلو. عندنا صفايه معالق. تمام. وشوك ب 95 جنيه. ب 95 جنيه. تمام. حلو قوي. حامل الريموت ده ب 38 جنيه لو عايزه تكملي الطقم الذهبي. دي جولد بالمصفى بكام؟ 379. 379. حلو قوي. تمام. كجميل ده الجولد برضو 179. تمام. طقم صواني تحفة الكبيرة القمراية دي جولد ب 65 جنيه. ب 60 بس. ب 60 جنيه. تمام. والصينية الكبيرة او طبق او اي حاجة ب 35 جنيه. وكمان اللي وراها الاكبر ب 45. بص الحلويات. تمام. هات الحاجات والاختراعات دي. شيلت بطاطس تحطي فيها برضو البطاطس كده وتقعدي تنقنقي فيها بكام؟ ب 75 جنيه. 75 جنيه. حلو قوي. هنا بقى طبق الصوصات. طبق الصوصات ده 75 جنيه. تمام. تمام. 3 فنات والاربع فنات ده 95 جنيه. زي الفل. تمام. فيز بقى كمان الصغير 59. 59. الوسط 69. ايوه. 89. 89. ده غير بقى اشكال تانية للسيرفيسات شكلها اهي. الطاسات كلها باحجامها يا بنات موجوده. اللي قدامنا دي ب 170 من اول 170 جنيه. ده اول حجم تقريبا كده. على فكره مش دي بس الحاجات الجولد، ده انا شايفه كمان حاجات تانية تحت. وكام بقى معايا السيرفيسات اللي اول واحده اصغر واحده اهي بتبدا ب 119. 119 اللي هي دي. وليها ارجل يعني محموله كده. تمام. تمام. الوسط ب 129. تمام. الكبيرة 139 تقريبا كده. انا جبت لكم كل الحاجات الذهبي اللي موجودة. بصوا العسل يا جماعة. الطاجن القمر ده ب 129. ده طاجن بيد تعملي بيه فيه بقى ام علي،
رز بلبن تحفه.